قلولاو كيه بحرن سعبين ليرتران يواصل العدو السعودي المجرم قدا حوتي وطر السعوديان إيرانن حدقان زوبانان حوتي نسعوديا بحر خلكيلو متابو باب المندب أب حدقام كيه بحري نام مدركوينات سلام نعاقاتكم يكون كبرات تقاتل تيان ميديا نابنا يلو متحسنا خنسقرن كالنا ناب كيه بحري متابو باب المندبن سقوم تحوتن كان تقرينا بزمسر الدماء أمدلاونا نتاب كيه بحر ما كلام براغن بقلتف نامع بلزمت زلو حدقنا جيوبوليتيكا وطرت بعمقت كن رينام أب يمن زمدبرم بإيران زدقف عطوات حوتي أبلع للسعود عرب ناي بحر إقدام مواجم نستراتيجيو متصابو باب المندب نبازيو تنقف وتهدراو زوباق يروالهم زي بسنك قجت أمريكا إسرائيل إيران انتولا حدش وطرت نعلم لخاو نقد بحر زناو تراي زي كونس ناقرات كرنا أفريكا بفلاي ناقرات كيه بحر زفاتر غطباون تسطاون حدقا بالسفيحو كنقرب لكم ينام زمهرت ولد سماتا تدالي والله سعيد محمد كرب لكم لايك شير ناقبركم كسام ودا تخطكاتات لنا عدم سناي مكتل. What is your level of concern of a blockade of the Red Sea by the Houthi rebels, opening up another front in the war? What happens? So far, it hasn't happened. Might happen. But we take care of things. If something like that happens, we take care of it. You know, we've done that with the Houthis before. أبزوان اتأمن عزارة بخين زولا سكاف قداي أب يمن زمدبرم بإيران زدقف عطقات حوتي أبلع السعود عرب ناي بحر إقادا خمزنبر دحر مقلاتهم استفتر كولتاتيو وابقال واتهدراو كنف تقوجل يحيى سرعة بالصوني أبزهابو مقلاتي التسقمتي بغصبة تقبراو خون مخان بمحبار إذا السعود عرب أبتبحوت الزم حدر سمينا ومعراب يمن نزركب ودباتن معروف ونفرتن بمعصاو خم قبر مرتوزة مخان عرديو اتقوجل عيننا عين بزبل متكل أبلع السعود عرب ناي بحر إقادا خمز وسنة خوجن كله يحيى بزعبات إقادا زرزر حبريتا كوانت زيابة مكتل حلاف بيت صحفة زيانة حوتي نسردن عاميرقن أو محبراو قلت إكساب صحفة ملغتي اتقوجل نستراتيجيو متعوى باب المندب نمركب سعود عرب ملو بملو خمزة عصو أفريت لهم منيستر قديات وزع سعود عرب بنزغسي بترب مخنان بمسرة أهجراو حقي نمركبات عن مكلخال كله أدلاي سقوم تخطوصل مخانا فليتوم إذا حدش وترزمت زلو اتهاب كلتشان إسران كلتن جميرو هاديو زت على حاجة حوتن سعود عربن داقم نابزل على ترزو الحرم بصحيو حوتي أبلعلي أبسن عزركب معروفة نفر تفتسما متكعة عير بمخنان ناب دبوبا معراب سعود عرب أبزركب معروفة نفر تعبها ميسايلات كم ستوكوس غليت أمنيرم سعود عرب نتاب سنة عزفت سموت متكعتي نفاريت إيران بزي فقط كي تعرف نمكل خال توزى سقومت مخانات قلت زوبايان تنتنتي قلت وخمزلو نزي بغلطو في النامع بلزمت زلو جيوبوليتيكا وطرت أما كلامي براك نحزوبان كلنا إذا بكيه بحر زغسة زلو معبادتات بمنقستات زيغاتات نكرنا أفريكا بتصوت ولا حتى ككبروا لي قبام نهاجرات كيه بحر بحفشة إزي مسمر مراقب تراي كونان يقداس كتا وقربيتن وسان قطبا محاوراتنيو اتنايز حج زلو قلولا وبحر ما كلاي قداي متساوبا بابا المندب اتناب كيه بحر زوت وسان دوبا وفتقيو بجيوغرافيا وقوامتا إزي أزي تصبيب متحلل في بحري 30 كيلومتر صفحة تراي زلو بغتا أمونغو أب حوس دسيت عرب تركب يمنن حقرات كرنا أفريكان زخونا جوبوت الإيرتراني تركب زغونت مركب ناب كيه بحر الخطاتو وين خطوات بزي تصبيب متساو بزغت حالف سلزلوه إيرترا بغتا أب كلمة جنبارنا يزخصت زغل عالم وقجة تركب أمريكا نتكالات ساعات إيران تداعي لما جيراتو إيران نتوم أكلنا يتكيدان حيلتات مخته مالت أكسيس أوف ريزيستانس زخون حوتي أب كيه بحر زقبر قعزو مراخب نخزارقو تأزاز كم زهابتهم زحبرو تبصبات مسواتو التوت رت نابزل على ترزبات يحلهم بزمغنات دما حوتي ميسايلات دروناتن أبتقى باب إلمان بمدلاو كتاو تأزاز متقعتي تباي خمزلو ينقر تنتنت تساتا بزعبازي فولي واتر ترير متنقاطاي هو اللو اتقجت بحاكي ناب كيه بحر تتلابعو لكع غمتاب كينات قازات ترى متنا سفح مزنبالن على ما وقلولاو ساعتن موقعازيا بحرن كسعب كم زغلي تنقوم بتوسخي اتمتصببو ازي تصبي بمخانو ببحريو تنقافي قبرم الدرونات ميسايلاتن ويناش تفتنا جلابو زفتسم وصل متقعتاتون كي ترفه نعبيت تكالات موقعازيا بحري سرحهم دون خبولن نتمسمر بجزياون نتنقحات قوانسا قدديو زي تنقافنت زي بت إيران متصابو بحرمز معصاوا زيادة تقاريد يركب متصابو بحرمز مستعصوه
سعود عرب مبزحتو سدد زيت تصاري نداديا بشامبوقوتا تابيلا نابتاب كيف بحر زركب ودا بيانبو عزاويرات ياتسنيحم لزد ما معالتاوي 4 مليون برميل ندادي كابز ودا بيلا خالهم بس مركح بحر هجي أستا 700 على موقرب ساعات شفنالهم تنتنت 5 تنقو متصابو باب المندبن متصابو بحرمزن بحدا جيزن تتعاتيهم زي أبلعلتهم كند مسمرات سرد نداد ما كلام براق المحجة تراي زي فلت كبيت تغطغ فتريو نتغطاتلتنا أبكرنا أفريكا بفلاي دما نهاقرات كيح بحري انتلاي اتابز مسمر زتتكم بحسرة ندادن كربات انتساقات سنحات إثيوبيا صعبين نيزقروا الله ببزع قصاتو أزي خبيرنيو بسبب باب المدب تتعاتيو ويدما أزي حدقين يخوين تترخيبو التن مقبي زتمسرحو أقحوت النداد زتسعنا علم لقيان براخم نقداو مسمرن نابتي أبدوبا وشاف أفريكا زركب والتا تسفا مالت كيب أوف جود هوب كغيرو أخدادان زامارات مسمرزي أزينو ويحبو مخانو مدنو قوي أقحوت وصايتات نداد بعابي موسخ كومون علم لخاوي كراي مراخبن مشفن وحسنة مالت إنشورانس نغنهر عبي مخنات كونيو نيتيبيا ودب ألبو لاند لوكل بمخانان نعلم لخاو نقدي أب قربا زركب ودبا جوبتي بعابي تمركز هاقر بمخانة زمو الساقنا موقعازيا وصايتات بزتقادد ناب سماي زعرق زغبا بخص عبالايو نقول لنتان هاقراتون زينا حسواقاتات مسارتا واقحوت كنهر هاقراو باجت كتنكا قومون أمن نبابرو ترازيقاتات كبيت سقطة فتر لنيو وسنة ساعتون اتن أمم معبار زركب هاقرات إيرتران إثيوبيان باندبتاو مكيار واقا ندادي عزين تنكفتيان أبكيها بحر زغستت مزنبال أما العالم واقا زيت تساري ندادي نخنهر كقبر إزدما وزايتا تأتو إمبورت بيلس نهاقرات كرنا أفريكا بعابي كعبيون نزوبا وحسنة ساعت أبحدق خودقونيو وتاترو عبلالا بحر قرنا أفريكا هرون كلون التابلع لنقر بحر زلو استراتيجي وحدقة لتاب قماقم إيرتران جبوت نزلو ميات ناب آزيو زتو تهدر زوبا مالت ميليتارايزر كاير واللوم لتمسمر زلو استراتيجي وتهدر وقدا سنت بمقنزاب كما أمريكا فرنسا تشاينا جابان زا مثل عالم لخيان حيلتات لنقدوان مراقب نمكل خال أبتغات زوبا وتهدر وتكالات مسريتان يركبام كمهودات حيلتات بحري مال CMF اتبا أمريكا زمراح سرحيت حلوة برسقنا Operation Prosperity Guardian زامسلو بزحت هاقرات ساتوفهم تبوقساتات حيل بحري لكا أبتغا قماقم بحر غرنا أفريكا تساتاو سرحيتات يكايدلو إذا غبيدو الله وزاتنياتات حيلتات وتهدراو تساتاق وانتهابه نيرتراغن زتحلال جيوبوليتيكا كونتات فترة لايو مغنياتو أبلع لمت أبو باب إلمندب قطة المقبار أبو عالم لخاو مدرخ عب استراتيجيو بالجاس لزهبيو نازقن بقوب ختم محادرون كتكاملون نراب ربحا توعلو لمن قد غتفترن وشتاو عاق ما ختحيلن كقددايو بعد في الشاقح بحري كابت بمسارة حق بحر حبرات هاقراز محادر زنبرة صعوق نقراو متحلالفي نبحاد حادقينا جيوبوليتيكا مدرخ ملواتو غرنا أفريكا عب صعبين اللوم اتي بحوتي أمت أبو باب إلمندب زفتر زل حدقة نغطباو رقاتن ستان إيرترا هاقرات كيح بحرن إثيوبيانون بغتا أب حدقا يودخلهم كيلاتات بزعبا ودكت عالم لخوان بربب قربن زتدرارب قلولاو ساعاتن كتنكوون كلو انقصات كرنا أفريكا نتخاب زقباب الجميرو كسابت الناوسق الزغي زلو وتهدراو كمان عبحري زسعبو خبيت كالاو سقطات من البداه دلوات كون 5 قباية تحساسبوهم كبرات تغتاتلتي نتاب متصابو باب إلمندب عطوات حوتتا وجري بحر القدان نزاسو قمتي قبل على قطبان ستان هاقرات كرنا أفريكا بفلاي إيرتران إثيوبيان كصعوبة زغل حدقان بعمق أترين يالنام زوت رتنا عالم لخاو نقل زداناقون نبحرنا نابزوبا كينا زغيرن كبي جيوبوليتيكا وقلولاو مخان دما كنستبهلي قبام بار تنلوم الزغربنا السفحيت انتنا استخدتلكم يليرو بزوح قنزابن واناو مرداتا ربيحكم كتكون تسفان قبر كم زبالة واناو أقدا صحابريتان تنتنا كترخبو كابتانا يترحقو كم بوترو أبزتلا على قداي زلوكم ريتون حسابن أبوتاكم انتنا كافلكم لايك كومون خالوت نخبت سحشير كتقبر دما بخبرنا الزخاخر بخلا قداس ملوك سام درخب سلامك سانة تنداتمنا عن سلامتكم سلام. What is your level of concern of a blockade of the Red Sea by the Houthi rebels, opening up another front in the war? What happens? So far, it hasn't happened. Might happen, but we take care of things. If something like that happens, we take care of it. You know, we've done that with the Houthis before.
and we haven't heard from them in a while since we did what we did originally. That was about 45 days of very powerful action we took against the Houthis. And we've had no problem with the Houthis. They've had no problem with us for a long period of time, including during this conflict. I think that if there is something like that, we'll just have to take care of business.